معاكم ابو علي بتاع الزيت وجاي لك بالعبايه عشان تركز معايا. العرض اللي عملناه لكم على الحشوات ب 2750 بدل 4000 و3 ونص والكلام الخيالي ده. الناس جت اشتكت قالت لك طب عمود الاداره يا ابو علي هو ده، بركز اهو عشان الناس اللي مش عارفه عمود الاداره ايه. ده اسمه دريك يا جماعه. ده بيبقى ان كي ار و3 ال، انما ورا هنا ده عمود اداره. عمود الاداره ده بيبقى طويل ما بيركبش عندنا. طب الناس جت قالت لك احنا عندنا الاداره بتاعتنا بايظه وعندنا اداره بتتباع ب 1000 وب 1200. ابو علي جايب لك عمود اداره جديد الماس، عمود اداره جديد الماس. سمع معايا بسم الله الرحمن الرحيم. بص معايا كده، بص عمود الاداره، قرب عليه، قرب يا حبيب قلبي وزوم كده عليه. عمود الاداره الجديد ده مش هقول لك 1200 ولا 1000 جنيه ولا 900 جنيه. عمود الاداره ده عرض لمده 3 ايام ب 725 جنيه بدل 1200 جنيه. لا اسمع تاني، ب 725 بدل 1200 جنيه عشان تبقى حشوه وعمود اداره ما يعملوش 3000 ونص حتى. صلى على النبي. قرب على بقي بقى كده شويه، تعالى لي. في عرض لسه شغال عندنا، البيضه بتاعت الطرف الفطيم، بيضه عليها بيضه هديه ب 250 جنيه. وبرده النفاذ الكميه الحبه باقيين صغيرين كده، ما حبيتش احرمكم منهم. وفي فيديوهات جايه تقيله من اسكندريه، شحن جميع المحافظات. شكر الله.